تعالوا نشوف الحالة دي مع بعضينا. A 30 years old man has a 3-month history of periodic jaundice. يعني كل شوية بيجيله jaundice وفاتيج ورايت upper quadrant pain. هنشوف العلاقات ما بين الحاجات دي دلوقتي. His uncle has a similar history. هو الحقيقة الحاجة اللي تيجي periodic jaundice دي احتمالات hemolysis حاصلة، يعني one of the hemolytic syndromes اللي كل شوية تتكسر الخلايا ويحصل لهم جوندس او تبان عليهم اكتر. فتيج يمشي مع الهيموليتيك انيميا. وايه الهيموليتيك انيميا المشهوره انها تعمل رايت ابر كوادرانت بين؟ مشهور الهيريديتاري سيروسايتوزس بتتكسر ويطلع بالليروبين على طول، دي بتتكسر، يعني مش مثلا اتاكس كده زي الجي 6 بي دي ديفيشنسي، لا ده دي على طول بتتكسر، هي سفيريكال كده وطول ما تعدي على السبلين تتكسر هناك، والسبلين وميجالي بتبقى مرعبه معاها كبيره جدا. البيليروبين على طول يتكون بيجمنت ستونز، بيليروبين ستونز في الجول بلادر، ومشهور يجي لهم بيلياري كوليكس، فرايت ابر كوادرانت بين يمشي معاها. فوجود الفاتيج والبريودك جوندس والرايت ابر كوادرانت بين ده يمشي مع كونديشن معينه كده اللي هي الهيريديتاري سفيروسايتوزس. بيقول لي الانكل هاز سيميلار هيستوري، ده تاكد لي البريليمينري ايفالويشن which could be wrong، بس هنكمل ونشوف. الانكل عنده سيميلار هيستوري، معناها اوتوزومال دومينانت كونديشن، وهي الهيريديتاري سفيروسايتوز في حقيقتها هي اوتوزومال دومينانت كونديشن، ولذا مش غريب ان نلاقي الانكل عنده سيميلار هيستوري. الالترا ساوند لقينا جول ستونز متوقع. اللابوراتوري تيست بقى لقينا نورمال وايت بيسيس كاونت والمين كورباسكولار فوليوم واللاكتيك دي هيدروجينيز والهابتوجلوبين. ده يعني ايه؟ اللي حاصل ان هو الرساله الواضحه هنا انه ما هوش في اكيوت هيموليتيك كرايسيس دلوقتي، ما هياش زي السيكل سيل كرايسيس مثلا، ما هياش زي جي 6 بي ديفيشنسي لما يحصل اكيوت هيموليتيك كرايسيس. والدليل على كده الهابتوجلوبين. هو كون ال دي يعني لو في هيموليتيك كرايسيس جامده قوي الهيموجلوبين بيبقى ريليزد، يمسك فيه بروتينات اسمها هيموبوكسين وهابتوجلوبين، يروحوا ماسكين فيه عشان يمنعوا الفري هيموجلوبين اللي طالع من الار بي سيز انه يترسب في الرينال تيبيولز ويحمي الكدني. فيقوم الهيموبوكسين والهابتوجلوبين يمسكوا في الريليز هيموجلوبين في الاكيوت سيفير هيموليسيس، يقوم يبدا الليفل بتاعهم يقل، ده بيبقى انديكيتور لان فيه هيموليتيك كرايسيس. وطبعا لو في هيموليتيك كرايسيس بتلاقي الريتيكولوسايتس طالعه وخلايا ايماتيور واللاكتيك دي هيدروجينيز معاها بيبقى اكتف جدا وعالي، فدي مش الكونديشن، ما هواش هي از نوت ان هيموليتيك كرايسيس، والدليل النورمال هابتوجلوبين ده. لقينا الهيموجلوبين واطي والهيماتوكريت واطيه، متوقع مع اي كرونيك هيموليتيك كونديشن، واليفيتد مين كورباسكر هيموجلوبين كونسنتريشن اللي بيحصل لما الخليه بتبقى سفيروسايت، السيرفيس اريا بتاعتها والريشيو بتاعتها للهيموجلوبين بتختلف غير الباي كونكيف دهيت. فلما تبقى السفيروسايت بالمنظر ده والهيريديتاري سفيروسايتوز بيبقى الريشيو بتاع الهيموجلوبين للخليه عالي، لان هي حجمها من بره صغر وكميته هو ثابته، فتبص تلاقي الريشيو عليت، يزيد المين كورباسكولار هيموجلوبين كونسنتريشن جوه الار بي سيز الواحده. فبعد ما كانت الار بي سيز عامله كده بقت مدوره، السيرفيس اريا قلت، ولكن كميه الهيموجلوبين كما هي في الحالتين، يزيد المين كورباسكولار هيموجلوبين كونسنتريشن لما يبقى فيه سفيروسايتس كده. الاندايركت بالليروبين عالي، منطقي مع الهيموليسيس بيتكسر، قلنا بيطلع بالليروبين اندايركت طبعا بالليروبين اللي ريتيكولوسيتيك كاونت برضو كان اليفيتد، يعني نتيجه الكرونيك هيموليسيس الريتيكولوسايتس عاليه، ولكن ما هوش في اكيوت هيموليتيك كرايسيس، والدليل الهابتوجلوبين كان نورمال. الاوزموتيك فراجيلتي تيست اللي بنشخص بيه هيريديتاري سفيروسايتوز اللي تروح متكسره دي على طول مع كل ما نغير نقلل الاوزموتيك بريشر،
في اختبارات كده تيست تيوبز بتتحط كان بوزيتيف، معناها ان الخلايا دي فراجايل بتفرقع على طول لانها سفيروسايت مليانه خلاص الاخر، اي شويه فلويد يدخلوها هتروح مفرقعها. كوم تيست كان نيجاتيف لان دي مش اوتو اميون على الاطلاق. وات از ذا موست لايكلي دايجنوزس؟ كون الاقي فاتيج وانيميا، ديكريز هيموجلوبين وهيماتوكريت واطيين، وبريودك جوندس وجول ستونز، دي تمشي مع هيريديتاري سفيروسايتوزس يؤكدها عمه اللي جاله نفس الاعراض لانها اوتوزومال دومينانت. الهابتوجلوبين نورمال، ودي ما يعني ده على خلاف طبعا الايه الاكيوت هيموليتيك كرايسيس بتاع الجي 6 بي دي ديفيشنسي والسيكل سيل كرايسيس، دول ممكن يقل الايه الهيموبوكسل والهابتوجلوبين فيهم لان دول بيتحدوا مع الفري هيموجلوبين. دي حاجه كرونيك كونديشن، ما هياش حاجه اكيوت قوي بالمنظر زي التانيين. اسموتيك فراجيليتي تيست كان بوزيتيف. كل دي تصب في تشخيص الهيريديتاري سفيروسايتوزس. بالنسبه للهيريديتاري سفيروسايتوزس بتبقى معاها اكسترا فاسكولار، في الحاله دي هيموليتيك انيميا موجوده نتيجه السبلين. اكسترا فاسكولار يعني مش جوه الفيسلز، ده بره في السبلين، فيسموها اكسترا فاسكولار هيموليسيس. بنعالجها عامه الهيريديتاري سفيروسايتوزس النهارده. هو شوفوا السبلينكتومي هو اساسي في حالات كثيره لان انت بتشيل المكان اللي بيتكسر فيه الاربسيس فبنشيله خالص، سبلينكتومي. ولكن النهارده في حالات كتيره ممكن تبقى مايلد ومشيه الحال او لاسباب اخرى رافضين السبلينكتومي الى اخره، فاتليست ندي فوليت لان اي كرونيك هيموليتيك كونديشن بدون استثناء البون مارو اكتيفيتي بتبقى عاليه عشان تعوض الهيموليسيس ده، بتحاول تبقى عاليه. طالما بتحاول تبقى عاليه وكده هتستهلك مين؟ محتاجه دي ان ايه وسيل ديفيجن كتير، فمحتاجه فوليت. لان لو ما اديناش فوليت ممكن يحصل ريلاتيف فوليت ديفيشنسي من من النيد العاليه في البون مارو وتنتهي بابلاستيك كرايسيس داخل البون مارو، زي حاله شفناها قبل كده. كان في المشكله في الدايت عندها، والدايتري ديفيشنس دي ممكن تكون احد الفاكتورز اللي تتدخل الحاله في اكيوت ابلاستيك كرايسيس، تبقى هيموليسيس وفجاه البون مارو مش قادر يكمل يدخل في ابليزيا ابلاستيك كرايسيس. فالفوليت ده مهم قوي تو ريبلينش البون مارو اكتيفيتي اللي هي عاليه طبيعي في حالات الكرونيك هيموليسيس. الاريثروبويتين النهارده صيحه كبيره قوي قوي في الهيريديتاري سفيروسايتوزس، والسبلينكتومي دي برضو من اساسيات العلاج الثلاثي ده، الفوليت والاريثروبويتين اللي هو بيستيميليت الاريثروبويسيس، والسبلينكتومي عشان نشيل المكان اللي بتتكسر فيه الار بي سيز. كل دي في الثيرابيوتيك اوبشنز بتاعتنا. الاريثروبويتين treatment is most in most hereditary spherocytosis infants appears to be effective in the management of anemia and could serve as a valuable alternative to packed RBC transfusions. يعني كتير من حالات الهيموليتيك انيميا دي كل شويه نديهم يعني باكت RBC transfusions عشان نعالج الانيميا. وجدنا ان الاريثروبويتين بيقوم بدور رائع جدا جدا في معظم حالات الهيريديتاري سفيروسايتوزس النهارده في الاطفال. It appears to be effective في المانجمنت بتاع الانيميا بتاعتهم، بيستيميليت البون مارو كويس وبيطلع ار بي سيز، يعالج الانيميا من غير الاحتياج العالي قوي اللي كل شويه ندي باكت ريد سيل ترانسفيوجن. فيبقى دي كان حاله هيريديتاري سفيروسايتوزس تتكسر في السبلين، المفروض نلاقي كان سبلينوميجالي بس ما قالش قوي، فده غالبا مايلد كيس، ولكن التكسير المستمر عامل لي بيلياري ستون، عامل انيميا، وزي ما شفنا الشكل بتاعها اهو ادي السفيروسايتس بتاع الهيريديتاري سفيروسايتوزس، واللي علاجها بيبقى الفوليت لازم عشان البون مارو اكتيفيتي العاليه اللي بتعوض ما يحصلش ريلاتيف فوليت ديفيشنسي عندهم وابليزيا في البون مارو، واريثروبويتين تو ستيميوليت الار بي سيز لعلاج الانيميا من غير محتاج لباكد ار بي سيز، وسبلينكتومي عشان اشيل المكان اللي بيتكسر فيه السفيروسايتس دي، بتدخل جوه السبلين بتتكسر جوه، فبيحصل ماركت هيوج سبلينوميجالي، وفي الاغلب بنحتاج نشيله في حالات كتيره عشان نعالج الهيريديتاري سفيروسايتوزس. ونشوف السؤال الجاي باذن الله معاكم.